ثنائي مازال ما طلعوش هنايا وغادي نعيطوا عليهم دابا وتحت تشجيعاتكم سعيد وديع. لا تنساش دير j'aime ومتابعة سيدي احمد باش يوصلك اي جديد. سلامات في سلامة شكراً. غادي زربان وبا يبا يبا وطلعنا فيه وسيدي حبيبي وعلى قبلو بيت حساسة نو ما جاني وعلى قبلو بيت نمشي ونجي سيدي حبيبي. اجي انت مالا بايته تمشي وتجي وعساسه مالا؟ راه كتبريباري للباك. والقرايه ديالنا الحمد لله غادي وكزيان بحال شي دريه. قرايه ولات بوكوسه. حنيكات حمرين، العوينات زرقين، شعر مسبسب وطويل. والام مقابلها. افينا الزين ما نقراوش. وكاين شي صرف وتحويل، كاين شي اعراب. هاد الساعة كاينه l'orthographe وال conjugaison. واحد الفعل والفاعل والمفعول المطلق. عندو كنطلق لك شي جدول الضرب نقسمك. لا تنساش دير j'aime ومتابعة باش يوصلك اي جديد. شكرا لكم. نطلق لك شي جدول الضرب نقسمك، يا تريك المفعول به يا النعت يا المنعود. تبعت راه كاع كامل الشكل، راه نشدك نصبك نرفعك نكسرك نخليك جار ومجرور يحيروا فيك. نخليك جار ومجرور يحيروا فيك، يقولوا ضمير مستتر تقديره هي. راه ما قدرهاش يتكسروا. والقرايه ديالنا راه ولات بالشفاوي. وحتى العصا ولات بالشفاوي. دابا كتدخل عند الاستاذ. فين هما الكتوبه؟ هاي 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 شتي الادوات المهمة. الراء مزيان تبارك الله. حافظ ولا ما حافظش؟ باقي ما قلتش الراق، باقي ما قلتش الراق. بود ازواج. اراك امتحانات ديال الشفاوي. كتدخل عند الاستاذ. السؤال الاول جاوب. هذا سؤال استاذ، فين قلتي شي سؤال؟ راه هذا السؤال الاول. هذا الشفوي جاوب. استاذ راه قلت هذا السؤال يا استاذ. ما حافظش. السؤال الثاني جاوب. استاذ راه قلت هذا السؤال الثاني. ما كتحضرش. السؤال الثالث ولا بارك عليك، سير حيد ما كانش قعدتك، سير حيد عليك. الله يخليها سلعه. اراك ملي كتدخل عند الدريه، بنتي السؤال الاول. السؤال الاول علي نعول. دا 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 انتوما العلامة، دا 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 انتوما قصاص الخيل. دا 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 جيبوها وجيبوها، دا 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 جيبوا الكافرة بالله. دا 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 دا. ويلي يا استاذ يعطيك الدل. السؤال الثاني. السؤال الثاني ما هناني. هاد الريحة بشحال شريتها بنتي؟ ب20,000. 20,000. 20,000 هي الجواب ديال السؤال الثالث. ميرسي يا استاذ. ثلاثة. ميرسي يا استاذ. وكاينين شي دريات كيجيبوا التمام الاساتذة. بنتي ما هي شروط الزواج؟ عاود استاذ. نعاود السؤال، ما هي شروط الزواج؟ استاذ كتهضر من نيتك. جاوبي يا بنتي جاوبي. موافقة. بنتي ما هي شروط الزواج؟ طاعة الله. مستحسن. جميلة طيحته. هيا شدوا وسع امتحان صدقات مزوجه. واني بيني وبينكم القراية مشات مع ايامات الفقيه. كتكون مريح بعيد منه واحد شوية تستهدي. الفقيه كيجبد واحد العصا فيها 7 متر. تتبع معايا. واخا سي فقيه، ولكن واخا هكا كتلقى عنده 7 سنين وحافظ 60 حزب. الدري ديالنا 20 عام يلا عاقل ليك على اكل كريم. كا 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 كريم. يا ترى اين هو العم هشام؟ كا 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 هشام. اش هاد القراية ديال كا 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 كنيف؟ واش عرفتوا المغرب شحال جا في الرتبة ديال التعليم؟ لا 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 الاخرين. ما يمكنش. قا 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 قبل من الاخرين. ها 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 هكاك.